السلام عليكم، تحياتي للجميع. في هذا الفيديو نعطيكم الخصم القادم للمنتخب المغربي، المباراة اللي كينتظرها الجميع وكل شيء باغي يعرف المنتخب المغربي اي منتخب سيواجه في الدور القادم بعد فوز على كاليدونيا ب 16-0. الجميع باغي يعرف شكون غادي يكون الخصم ديالنا. الخصم ديالنا من المحتمل بواحد النسبة كبيرة يكون المنتخب الارجنتيني او المنتخب المصري الشقيق او المنتخب السويسري. هادو ثلاثة ديال المنتخبات اللي غادي نواجهوا في الدور القادم بعد فوز على كاليدونيا ب 16-0. المنتخب المغربي ينتظر الخصم ديالو بعد اجراء المباريات اليوم. غادي يبان الخصم الرسمي اللي غادي نواجهه باذن الله. واحد النسبة كبيرة غتكون الارجنتين، مصر او سويسرا. المباراة غتكون يوم الجمعة القادم على الساعة 2:30 بتوقيت المغربي. وتحياتي للجميع والسلام عليكم ورحمة الله.